السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أوفياء قناة سليماني إيمو إكسبير، معكم دائما عزيز سليماني ومع عرض جديد وعرض مميز كما وعدناكم دائما، عرض استثنائي بكل المقاييس، موقع ذهبي وبثمن معقول جدا بالمقارنة مع القيمة العقارية اللي فيها. فخليكم معنا حتى النهاية باش تكتشفوا التفاصيل الكاملة. العرض ديال اليوم عبارة عن مزرعة مساحة ديالها 1 هكتار أي 10,000 متر مربع، كتوجد في واحد الموقع ممتاز على بعد 15 كيلومتر فقط من مدينة بسليمان، و25 كيلومتر من مدينة محمدية، و36 كيلومتر من مدينة الدار البيضاء. العرض ديال اليوم كيتواجد بمزارع ولاد يحيى لوطا، قيادة فضلات إقليم بسليمان. هذا الموقع هذا راه مزيج من الهدوء والطبيعة، وفي نفس الوقت قريب من المدن الكبرى، يعني صالح السكن، الاستثمار، أو حتى المشروع فلاحي أو ترفيهي. وسط هاد المزرعة اللي كنشوفو دابا واللي كنعرضو اليوم، مبنية فيها هاد الفيلا العصرية والجميلة على مساحة 400 متر مربع، موزعة على طابقين. الطابق الأرضي فيه 200 متر مربع، يمكن التجهيز ديالهم بصالون كبير أو جوج صالونات، واحد بلدي وواحد تقليدي، غرفة ضيوف أو غرفة معيشة، مطبخ واسع، حمام، وقاعة ديال الطعام. وهاد الامور اخواني اخواتي راه كانت بناء على استشاره ديالنا، على اساس ان المالك يوقف الاشغال وتباع بحال هكا semi-fini، يعني غير تامة الانجاز، باش اي مشتري او مقتني جديد يكمل هاد الاشغال، هاد les travaux هادو بالذوق ديالو، لان كل واحد ذوق ديالو، كل واحد كيفاش باغي يدير الاصلاحات ديالو. أما بالنسبة للطابق العلوي اللي كذلك المساحة ديالو 200 متر مربع، كيصلح الغرف نوم، 4 الغرف ديال النوم، جناح رئيسي، suite، master suite، بالكونات، بالكون كبير مطل على الطبيعة، ومرافق إضافية. والمجموع ديال الحمامات في الفيلا كاملة راه حوالي قد 4 الحمامات. ومن أجل التأكيد كما صرحنا سابقا، هو أن الفيلا ما زالت غير تامة الإنجاز نهائيا، وهذا غيعطيكم فرصة ذهبية باش تكملوها على الذوق ديالكم الخاص وبالطريقة اللي كتناسب الاحتياجات ديالكم. والمزرعة راه مسيجة بالكامل، مما كيوفر واحد الخصوصية وواحد الأمان كبير. كائنة داخل الإقامة محروسة، وهذا عنصر مهم للعائلات اللي كتبحث على الاستقرار والراحة النفسية. كذلك بالنسبة للبنية التحتية، فالمكان مربوط بالماء الصالح للشرب وبالتيار الكهربائي الوطني. وما نساوش نذكروا أن المنطقة غنية بالمياه الجوفية، وهذا كيخليها مناسبة لأي مشروع فلاحي جانبي، أو ما تلقاش مشكل حتى في المسبح ديالك الخاص من أجل التزود بالماء الصالح للشرب. وكالعادة نجيو لأهم ركن من أركان عقد البيع اللي هو الثمن ديال هاد الفيرما هادي. إذن كل هذه المواصفات والموقع القريب والبنية المهيئة متوفرة بثمن جد مغري، 180 مليون يا سادة، 180 مليون سنتيم مغربية فقط، أي 1,800,000 درهم مغربية. والثمن غير قابل للتفاوض بحكم أن العرض مقبول جدا ومناسب جدا لمتطلبات السوق. Donc le site est très recherché. الموقع مطلوب جدا، والعقارات في هذه المناطق كترتفع القيمة ديالها سنة بعد أخرى، والفرص بحال هذه ما كتطولش، خصوصا مع هذه المعايير كلها مجتمعة. المساحة، البنية، الربط والقرب من كبريات المدن المغربية. ونزولا عند طلبات المتابعين الأوفياء ديالنا، قررنا نشاركوا معكم هذا العرض المميز والممتاز. إذا فسارعوا قبل ما يفوت الأوان، لأن بحال هذه الفرص كيتم الخطف ديالها بسرعة، ونتمناو تكونوا أحد الخاطفين. إذا إخواني الأفاضل، أخواتي الفضليات، ما تنسوش كخاتمة تخليوا لنا التعليقات ديالكم وتواصلوا معنا مباشرة عبر الرقم الظاهر على الشاشة ولا الوصف أسفل الفيديو. وما تنسوش تشاركوا الفيديو مع المهتمين وتشاركوا في القناة ديالكم سليماني إيمو إكسبير باش يبقاو يجيوكم أفضل العروض أول بأول. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودائما نخليكم مع الخاتمة المميزة والمعتادة ديال لنتذكر ما جرى وصار في هذا الفيديو. تحياتي لكم، إلى فيديو قادم، إلى عرض مميز إن شاء الله.